هي فدواش مرت هزهاز محمد، المرحوم هزهاز محمد اللي تعتقل في 81. غادي من دارهم للدار عندي لدرب غلف، وجاو القوة المساعدة باش يطلعوه في estafette، وانعكس معاهم وضربوه مؤخر السلاح الراس، مؤخر السلاح ديالهم للراس، طاح، هزوه رموه في estafette، داوه. ما عرفناش حنا فين، ما عرفناش فين، حتى شي ناس جايين ديال الدرب ديالنا هزوا la carte ديالو كانت طايحه، جابوها لينا، قال لك اودي راهم هزوه. بقينا كنقلبوا عليه حتى النهار اللي جابوه باغي يتحكم هنا في درب السلطان، المحكمة ديال درب السلطان. من تماك خرجوا ليه 5 سنين، مشى الاعتقال العين علي مومن، داو 5 سنين. خلى لي البنت والاب والام ديالو. من بعد انا بقيت خدامه عليهم، توفات الام ديالو، بقى الاب والبنت ديالو عندي في الدار. وديك الدار حنا غير كاريين، ما عندناش، ما خلاش لينا شي حاجة والو، هو اللي كان خدام علينا. من بعد خرج هذيك 5 سنين، جا مريض، مرض بالراس وبالقلب والبروستات، ما بقاش كيعقل ما والو. بقيت هازاه ديك 5 سنين كلها، ديك 5 سنين بقيت هازاه وهازه المرحوم ديال باه، تا هو توفى باه، بقى ليا هو 15 عام، مده من 15 عام وهو مريض. ملي خرج التعويض، خرج لينا التعويض، لقاو السيد مات. ملي توفى هوايا مشيت ليهم قلت لهم السيد توفى، رجعوا داك التعويض فرقوا على الورثة، على خوه وختو وبنته وانا. انايا اللي عانيت هذيك 5 سنين كلها، مرضت بالقلب وبالقواط، والركبة تكالت ليا، الركبة اليسرى تكالت ليا بالمشي وداك الشيء التحركات. المهم ملي جيت لعندهم خرجوا لي التعويض 186,000 ريال كتعويض ليا انا اللي الزوجة ديالته اللي عانيت معاه سنين، مده اكثر من شي 35 عام، وانا الزوجة ديالته، انا الوحيدة الزوجة ديالته، انا الوحيدة، وعنده بنت. البنت حتى هي داك التفرط وداك الشيء ما قراتش وضاعت حتى هي في القراية ديالها، كانت كتقرا متبعة قرايتها وداك الشيء مزيان وكل شيء، ملي كان باها حارسها وهذا، وملي كان في السجن وملي مرض وداك الشيء ما قراتش البنت، ما قراتش. المهم بقيت انايا كنعاني. دابا ما عنديش شي مدخول شهريا، ما عنديش اللي ساندني في الطبيب وفي الدواء وفي العيش ديالي، ما كاينش اللي يساندني، ما كاينش والو. انايا كبرت دابا، في عمري دابا 63 عام وتقريبا 64 عام، ما بقى حتى واحد يقبلني للخدمة. اشنو غادي ندير انايا؟ ارملة ديال هزهاز محمد، وهو اللي كان هازنا، هو اللي كان هاز اسره. دابا ملي مشيت لعندهم قال لك لا، ما عندكش انتيايا الادماج، ما كاينش الادماج عندك. اشنو غادي ندير انايا؟ ما عرفتش اشنو غادي ندير. قال لك خاصك طلبي غير شي مطلب بحال شي كيوسك ولا شي حاجة يعطيوها لك تماك في كازا. وشكون اللي غادي يعطيني في كازا شي حاجة؟ ما كاين حتى واحد اللي غادي يعطيني شي حاجة في كازا. انا دابا في دار الكرا، ومن نهار اللي توفى المرحوم هادي شي 8 سنين ما مخلصاش الكرا، وشي نهار غادي يجيو يلوحوا لي حوايج في الزنقة، انا والبنت ديالو جالسين في الدار، والبنت عندها وليدات حتى هي، والراجل ديالها ما خدامش، ومعايا جالسة حتى هي في الدار، وما عنديش باش نخلص لا كرا لا ما لا ضو لا والو، غير مع الحباب كيروفوا عليا وصافي، ما عنديش والو. لا حنين لا رحم سوى الله سبحانه.